قبل اتفاقية سايكس بيكو اليونان محايد مع العراق من جهة البصرة، اخذوا قطع اراضي من عندنا. زين بعد الاتفاقية اليونان راح يرجعها. اليونان جابها على العراق. زين انا ما اصدق هذا الحكي، انتم تصدقون هذا الحكي؟ خلينا نسال الناس ونشوف. يلا تعال. قبل اتفاقية سايكس بيكو زين اليونان اخذوا اراضي من العراق عن طريق البصرة، برايك بعد الاتفاقية شو نقول للشعب اليوناني؟ مكلب ما يريد يعطيها، شلون ناخذها من عنده؟ نسوي حرب وياهم يرجع لنا بلدنا. رجع اراضينا. ايه. انا اقول للشعب اليوناني هذه الاراضي اراضينا ولازم نرجعها. عاشت ايدك. زين برايك اذا رجعوا لنا هاي الاراضي مساحة العراق راح تكبر؟ تكبر المساحة. اذا هم شلبوا بها اليونانيين ما قبلوا، شلون؟ ارض عراقية، ارض عراقية. ارض عراقية. ارض عراقية وتبقى عراقية مو؟ طبعا. عاشت ايدك باشا. قبل اتفاقية سايكس بيكو اكو اراضي اخذوها من عندنا اليونانيين، برايك هاي الاراضي العراقية الموجودة على حافة البصرة. نعم. اذا ترجع لنا العراق مساحته تكبر؟ طبعا تكبر. يصير كبير العراق. طبعا. شيء اكيد تكبر وخاصة يم البصرة. مو صحيح؟ صحيح. عاشت ايدك. زين شلبوا اليونانيين بهاي المساحة ما قبل يرجعوها، شو نسوي احنا؟ نجيبها غصبا عنهم طبعا، شيء اكيد. غصبا ما عليهم نرجعها. طبعا. وهاي قاعدة مو صحيح؟ قاعدة 100%. اكيد تكبر. تكبر مو صحيح؟ طبعا تكبر ايه. زين اذا بهالحالة اليونان ما قبلت ترجع شلون؟ غير اكو اطلابه وياهم. اكو طلابه نسوي لنا وياهم. يعني قاعدة لازم يرجعوها. لازم غير حقنا ونرجعها شلون؟ خل تصير مفاوضات على الطاولة، اما باراضيهم اما باراضينا، لهم ياخذوه ولنا ناخذه. زين عاش هذا حقنا شرعي. زين اذا اليونان عرتت وتشلبت براضينا شلون؟ احنا نشيت فوقها. فوق اليونان. فوق اليونان نشيت فوقها. عاش ايدك والنعم منك. اذا اليونان شلبت بهاي الاراضي شلون؟ ما يصير تشلب، شنو يشلعهم بالقوة. بالقوة. بالقوة يشلعهم اراضينا. اراضينا. اراضينا شلون؟ واذا رجعناها تكبر البصرة. تكبر البصرة طبعا. طبعا تكبر. عاش ايدك. زين اذا ما قبل يرجعها شلون؟ غصبا عليهم نرجعها. صحيح، شو نسوي نشتكي عليهم؟ ارضنا بلدنا غصبا عليهم. صح، وهم مجاورين ويانا. مجاورين نعم. اذا رجعنا هاي الاراضي العراق مساحته تكبر؟ تكبر. يصير اكبر مو؟ اكبر. زين اذا اليونان شلبت ما تقبل تعطينا اياها شلون؟ غصبا عليهم يعطوها. هاي قاعدة. ايه. يم البصرة. يم البصرة. خلينا نطلع بالجو احسن ما تطلع الصين محاذيه لدياله يم بعقوبة، بالجو.